كان يا ما كان في قرية صغيرة كان يعيش فيها عجوز حكيم، كان معروفا على نطاق واسع بحكمته وتعاليمه عن طبيعة السعادة والمعاناة. وفي أحد الأيام الربيعية الدافئة التي امتزجت فيها أشعة الشمس برقة مع نسمات الهواء العليلة، جاء إليه الرجل الذي كانت عليه آثار الحياة ترتسم واضحة على وجهه، فتحدث بصوت مكتوم بالحزن واليأس: يا سيدي، إنني أشعر بالاكتئاب الشديد وكأنني فقدت كل الأمل، هل يمكن أن تساعدني؟ لم يتردد الحكيم في إلقاء نظرة عميقة نحو الرجل، تلك النظرة التي تكشف عن حكمة عميقة مكنته من فهم النفوس، وأجاب بصوت هادئ مملوء بالتأمل: أستطيع مساعدتك، ولكن عليك أولاً أن تفهم طبيعة السعادة والمعاناة. أخبرني، ما الذي يجعلك سعيداً؟ أجاب الرجل: عندما أملك الكثير من المال أشعر بالسعادة، عندما أكون مع أصدقائي وعائلتي أشعر بالسعادة، عندما يسير كل شيء على ما يرام في حياتي أشعر بالسعادة. أومأ الحكيم برأسه ثم سأل: وما الذي يجعلك تعاني؟ أجاب الرجل: عندما لا أملك ما يكفي من المال أعاني، عندما أكون وحدي أعاني، عندما لا تسير الأمور على ما يرام في حياتي أعاني. فقال الحكيم بصوت هادئ ممزوج بالحكمة العميقة: يا صديقي، أنت لم تفهم بعد الطبيعة الحقيقية للسعادة والمعاناة. السعادة الحقيقية والمعاناة تأتي من الداخل، ولا تنبعثان من الظروف الخارجية، بل هما نتاج أفكارك وعواطفك الداخلية، فهما مثل الجذور الخفية للشجرة التي تؤثر على نموها وثباتها. تساءل الرجل بتعبير يعكس تحيره: ولكن كيف يمكنني أن أكون سعيداً وكل شيء من حولي يبدو سيئاً للغاية؟ أجابه الحكيم بابتسامة مطمئنة: ببساطة، يمكنك ذلك بتغيير وجهة نظرك. بدلاً من التركيز على ما لا تملكه، ركز على ما لديك. انظر إلى ما لديك بامتنان، وابحث عن الحلول لمشاكلك بدلاً من الغرق فيها. وأضاف الحكيم بحنكة: تذكر دائماً أن لا شيء دائم تماماً، فكما تتغير الفصول وتنبت الزهور، تتغير أيضاً ظروف حياتنا من خلال قبول عدم الثبات. نستطيع أن نجد السلام والسعادة في اللحظة الحالية، وهكذا نكون مثل الشجرة التي تثبت جذورها في التربة رغم عواصف الحياة. أخذ الرجل نصيحة الحكيم على محمل الجد، وبدأ في التركيز على الجوانب الإيجابية في حياته، وأدرك أن السعادة الحقيقية تأتي من الداخل، وأنه كان لديه القدرة على التحكم في أفكاره وعواطفه، ومع مرور الوقت تمكن من التغلب على اكتئابه والعثور على السعادة مرة أخرى. كما ترى في الحياة وفي حياتك، يمكننا أن نرى أنه صحيح أن السعادة والمعاناة تأتي من الداخل، من خلال تغيير وجهة نظرك والتركيز على الجوانب الإيجابية في حياتك. يظهر لنا أن الحياة تحمل في طياتها الفرح والحزن، ولكن السر في كيفية تحملنا وتعاملنا مع هذه الجوانب المختلفة. بالنظر إلى الداخل نجد القوة للتغيير والنمو. من خلال توجيه تركيزنا نحو الجوانب الإيجابية نستطيع تشكيل حياة أكثر سعادة ورضا.
في اللحظات الصعبة والمظلمة يمكننا أن نجد النور من خلال تغيير منظورنا والتفكير بشكل إيجابي. تحمل الصعاب يمكن أن يصقل شخصيتنا ويجعلنا أقوى، فلا تخشى المعاناة بل اعتبرها فرصة للنمو والتطور. إن السعادة ليست مجرد هدف نسعى إليه، بل هي رحلة نعيشها يومياً. ابحث عن الأشياء التي تجعلك تبتسم، واستمر في تطوير نفسك وتحقيق أحلامك. الحياة قصيرة، لذا استمتع بها ولا تدع المشاكل والتحديات تحجب عنك جمالها. هذه الرحلة ليست وحيدة، بل يمكنك أيضاً تقديم الدعم والمساعدة لمن حولك. العطاء والتواصل مع الآخرين يعزز من روحك ويضيف معنى أعمق لحياتك. كن مصدر إيجابي للآخرين وستجد أن الحياة تعود بالجميل. تأتي السعادة من داخلنا ومن قدرتنا على تغيير نظرتنا وتوجيه حياتنا نحو الإيجابية والتطور المستمر. كل يوم هو فرصة لبداية جديدة، استغلها واصنع منها أجمل يوم في حياتك. قد يكون من الصعب معرفة ما تريده حقا في الحياة. قد تستغرق سنوات من التجارب والأخطاء للوصول إلى هناك، ولكن هناك شيء واحد مؤكد: السعادة لا تأتي من الخارج، السعادة تأتي من الداخل. لا يمكنك العثور على السعادة في وظيفة أو شريك أو ممتلكات. السعادة تأتي من الشعور بالرضا عن نفسك وحياتك، تأتي من العيش في وئام مع نفسك ومع الآخرين. السعادة رحلة وليست وجهة. يمكننا أن نرى أنه صحيح أن السعادة والمعاناة تأتي من الداخل، من خلال تغيير وجهة نظرك والتركيز على الجوانب الإيجابية في حياتك.